الكمال، اسم على من مذكر عربي معناه التمام، وهو اسم مصدر يدل على تمام الشيء واكتماله دون نقصان، وهم يعنون كمال الأخلاق، وقد يجعلون الكمال صفة، مثل عبد الله كمال توفي 1922 وهو مؤلف شاعر من أهل الطائف، وقد يسمون الأنثى بنطق أعجمي مثل كمالت. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.